السلام عليكم. اليوم غنشرح لكم امتحان الوطني ديال 2018. غنصحح معكم الدالة ان شاء الله. هو تصحيح امتحان الوطني 2018 الدالة. المهم السؤال الاول عاطينكم في الدالة جي لإكس كتساوي لإكسبونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1. أولا قالك تحقق من أن جي لزيرو إيكالا زيرو. لنتحقق هكا خاصك دير في الامتحان في ورقة ديال التصحيح، كتكتب الدالة كدير السؤال لنتحقق من أن جي لزيرو كيساوي زيرو. صافي غنعوض أنا زيرو هنايا. جي لزيرو كتساوي لإكسبونسيال زيرو ناقص إكس زيرو أس 2 زائد 3 زيرو ناقص 1. نعلم أن لإكسبونسيال زيرو كيساوي 1، نكتبوها. نعلم أن لإكسبونسيال زيرو تساوي 1. صافي نعوضو. جي لزيرو تساوي 1 ناقص زيرو زائد زيرو ناقص 1 3 زيرو لا زيرو. صافي 1 مع 1 متقابلين غتخرج زيرو. جي لزيرو تساوي زيرو. هادي إذن هادي هي اللي بغاو هما. نمشيو للسؤال الثاني. قالك حدد إشارة جي لإكس على كل من مجالين زيرو بلس لانفيني موان لانفيني زيرو، ودايرين لكم الجدول. مهم نعطيكم جوج طريقات ديال تصحيح هذا السؤال. نحدد إشارة جي لإكس على كل من المجالين موان لانفيني زيرو و زيرو بلس لانفيني. هما دايرين لك الجدول هكا، دايرين لك موان لانفيني بلس لانفيني، ودايرين لك هنا زائد، ودايرين لك هذه التزايدية، ودايرين موان لانفيني وهنا بلس لانفيني، ودايرين لك هنا جي بريم لإكس وهنا جي لإكس. دابا انت الا جاوبتي الا رسمتي الجدول عاودتي رسمتيه ليهم ودرتي باللي هاد جي لي اكس كتنعدم في جي لي زيرو، غدير ليهم زيرو هنا ودير هكا ياك، ودير هنا ناقص وهنا زائد. هادي تاهي كتعتبر اجابه. وكاينه الطريقه الثانيه صافي تتقول باللي راها تناقصيه على هذا المجال وتزايديه على هذا المجال. هذا الجدول كيبين لينا هكا هي تناقص وتزايد على هذا المجال. ولكن اذا درنا الطريقه الثانيه، الطريقه ديال الصور، كدير مهما يكون إكس كينتمي ناقص ما لا نهاية زيرو، ها هو زيرو، يعني الصورة ديال جي لناقص ما لا نهاية ديال هادي زيرو كتساوي الصورة ديال هادي هي ناقص ما لا نهاية زيرو. إذن كتقول جي لإكس أصغر من أو يساوي زيرو. هي تناقصية. كدير تاني هاد الجهة الأخرى، مهما يكون إكس كينتمي لزيرو داخلة بلس لانفيني،
يعني الصورة ديال هذا المجال 0 بلس لانفيني نتمنى تكونوا كتفهموا معايا وكتشوفوا كتساوي هذه الصورة ديالك كتساوي هذه 0 بلس لانفيني. إذن جي لي إكس أكبر من أو يساوي 0. صافي حنا سالينا السؤال. غنمشيو للثانية الكبيرة. شنو كيقول لك السؤال؟ قال لك لتكن اف، نكتبوها لتكن اف دالة معرفة بما يلي: اف لإكس كتساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس. ياك دابا السؤال كيقول لك تحقق من أن اف لإكس كتساوي إكس أو كاري على إكسبونسيال إكس ناقص إكس سيال إكس زائد إكس. نديرو لينا تحقق 1 كيبان ليكم 1 لنتحقق من أن اف لإكس كتساوي إكس أو كاري إكسبونسيال إكس ناقص إكس على الإكسبونس زائد إكس. إما غادي نطلقو من هذه باش تعطيكم الدالة اف هذه ولا نطلقو من هذه باش تعطينا هذه. اللي ساهله في نظركم غنمشيو لهذه احسن، هذه اللي عطينا هذه ونشرو باش تخرج لينا هذه. انا نوريكم كيفاش غنديرو. غنبداو بالداله اللي عطينا اصلا ونلقاو هذه. كنتمنى تكونوا كتشوفوا بلي بحال ما كيبانش مزيان. المهم غنمشيو كنقاد الكاميرا. غنطلقو من الدالة اللي عطينا هي اف لإكس إيكالا إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس. غنشرو إكسبونسيال إكس أس 2 الإكسبونسيال ناقص إكس كنشر فهمتو ناقص إكس إكسبونسيال ناقص إكس زائد إكس. ونعلم أن الإكسبونسيال ناقص إكس كيساوي 1 على الإكسبونسيال إكس. يعني غنمشيو نعوضو هادي هنايا غتولي إكس أس 2 فوا 1 على الإكسبونسيال ناقص إكس فوا 1 على الإكسبونسيال زائد إكس. دابا ولات كتبان ليكم هادي هنايا صافي. هادي هي إكس أس 2 على الإكسبونسيال إكس ناقص إكس على الإكسبونسيال إكس هادي في 1 زائد إكس صافي. إذن هي هادي اللي باينة خرجت لينا. ساهلين الأسئلة يعني نضمن كاع الأجوبة تضمنهم إلا كنتي مراجع. قال لك ولنبين أن ليميت إكس بلس لانفيني ديال اف لإكس كتساوي بلس لانفيني. راه نفس السؤال. غنمشيو حنا اصلا ملي كيقولك بين شي داله وهادي غتمشي للي قالوا لك
بينها، حيت هي اللي غتجيك ساهله باش تخرج ليها ليميت ديالها. اما الا مشيتي للداله اللي عاطينك في الاول غتجيك صعيبه. علاش هما كيديروا هكا؟ باش يسهلوا لك، باش يسهل عليك تجاوب. صافي دابا يا غنمشي بهاد الداله، يعني ليميت اكس بلس لانفيني ياكو اف اكس كتساوي ليميت اكس بلس لانفيني اكس استثناء على الاكسبونسيال ناقص اكس الاكسبونسيال زائد اكس. دابا هنا باش تبان لكم مزيان كل وحده فيهم خاصنا هادي نخرجوا لا ليميت ديالها ناقص هادي نخرج لا ليميت ديالها، وهادي نخرج لا ليميت ديالها، وبيناتهم هنا زائد ناقص. المهم غنقادو كل وحده من بعد نحطو باش تجيكم داكشي ساهل. يعني ليميت نخرجوا هادي الاولى ليميت اكس بلس لانفيني ديال اكس اثنان اكسبونسيال اكس كتساوي نضرب في المقلوب، يعني واحد الاكسبونسيال اكس. هاي الا بغيت نرجعها هادي هي واحد فوق هادي تطلع هي هادي. فهمتوا؟ باش تعرفوا كيفاش هادي اصلا عارفين نهاياتيه ديا هي نعلم ان ليميت اكس بلس لانفيني ديال ليكسبونسيال اكس على اكس اس ان كيساوي بلس لانفيني، يعني واحد على بلس لانفيني هي زيرو. فهمتوا؟ نتمنى تكونوا كتفهموا. فهمتوا؟ دابا حيت هادي خرجت لينا بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني هو زيرو، يعني هادي خرجت زيرو، حنا حطينا زيرو. عقلوا معايا. الثانيه ليميت عند مثل اكس بلس لانفيني ديال اكس تاهي نضربوها في المقلوب، ليميت اكس بلس لانفيني واحد اكسبونسيال اكس على اكس هي حتى هادي بلس لانفيني هي واحد على بلس لانفيني هي زيرو، تاهي هادي خرجت زيرو. وهادي اكس معروفة ليميت ديالها هو بلس لانفيني، يعني غتخرج بلس لانفيني. اصلا هما قالك بين ان اذا من هادشي كامل كنستنتجو ان ليميت اكس بلس لانفيني ديال اف لي اكس تساوي بلس لانفيني. نهار الامتحان خاصكم تعدلوا اي ليميت حطيتوها، ماشي نيشان تحطوه هكا زيرو. هادي خاصكم ديروا التعليل، حيت الا ما حطيتوش التعليل يعني بحال الا ناقلينها ولا هكا، يعني ما غينقصوا لكم النقاط فيها، بحال كانت عليها نص غتقسم هذيك النص. فهمتي؟ يعني ما خصكش تضيع اي نقطه. مهم ما نطولش عليكم الفيديو. مهم راني شرحت دابا 3 سؤال الف في ثانيا كبيره، ونرجع معكم فيديو تاني اللي غنحسب فيه اف لي اكس ليميت ديال اف لي اكس ناقص اكس. ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا في هذا الفيديو شويه، وان شاء الله تفهموا اكثر. يلا نخليكم حتى الفيديو الثاني اللي غندير فيه الجزء الثاني ديال الداله. ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو، حيت الا كان الفيديو طويل ما غتستوعبوش، يعني دغيا غيجيكم الملل في الداله وهكا. يعني الا فهمتوا هاد الفقره مزيان راه مزيان. يلا شكرا.